تعال حطه هون. اي يمكن طلعوا عم يستنونا. حط له، ايوه حطه هون تحت السيارة. ايوه برافو اللوكسي. مين راح نجيب؟ يلا طلع. يلا ماري القمر تعالي، دخل الشعرات، فردت شعراتها يا قمر. اطلعي ارفعيها، هاي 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 ارفعيها. دخيل فردة الشعرات انا، دخيل قلبها. ايه عندك ربط لك اياهم انا؟ لا انا okay انت بتعرفي، هي بتعرف. من الباب لك، سكر الباب لك، افتح افتح لك. انت معي، انت معي، ما تخافي ما تخافي ما تخافي ما تخافي. يلا على اساس بس افتح لي، بس افتح لي الباب. اليكس مبسوط هو، على اساس عامل اجواء، هو سكر علي الباب. وصلنا على المطار. ايوه ذاك الاسبوع انا اجيت من هون، وهذا الاسبوع هيثم. يا هيثم على فكرة انا اكثر terminal بحبه terminal 3، هيك يعني حتى الاجواء هون اكثر. الله. برافو ماري. ماري عم تقول امشوا شوي شوي، انا عم بمشي معكم وانتم عم تركضوا. لا لا احنا ما عم نركض، بس احنا هيك عم نمشي. هي عم تقول لا خلص امشوا مثل ما انا بمشي. هي نعسانة، انا ما بعرف شو صار لي. عن جد ما بعرف شو صار لي، عيوني ما في غير عم يدمعوا وحمر، وحاسة حرارتي مرتفعة. ان شاء الله ما امرض، ان شاء الله يكون هيك بس انه تقلب، انه ما امرض. يلا نوشة نور تعالي. أمه. طب نحن ايه عصام سبقنا، ونحن شو عم نتمشى على الاقل من حبي عصام ما شاء الله، يعني عم بيمشي، بس بالنسبة إلي ولنور هو عم يركض، فهمتوا؟ ما شاء الله. كمان ماري. ولأنه ماري ايوه. انا قصدي انه هلا المفروض يكون هيثم وصل، لاني حكيت معه فهو صار بالمطار. هيثم ممكن يكون واصل تعبان لأنه السفرة طويلة، يعني من كوبنهاجن لدبي. كيف كانت سفرتي لما سافرنا أنا وياك على سنغافورة؟ ايه نفس المبدأ، لأنه بضل بالطيارة هي direct 7 ساعات. لا أنا من أكثر عدا مرة تعبت بالطيران أو بطريق الطيران لما رجعنا من سنغافورة على دبي. عن جد حسينا الطريق طول، مو لأنه سبحان الله الروحة دائما بتحسوها بتركض بسرعة، بنكون لا متحمسين. وقتها خلينا إنه فعاليات المطار لآخر يوم. ايوه وتعبنا. ذكرتي؟ عن جد والله ما وتعبنا. خلينا أرنب، ما والله لا ذكرتيني بمطار سنغافورة. مطار سنغافورة ما شاء الله ما شاء الله. العالم طالعة من جوا عم تتراكم، بدهم بس يطلعوا من المطار، شكلهم صار لهم فترة طويلة جوا. فنحن المفروض هيثم يستلم الشنطة بس وين ويطلع، بس من كثر عصام قدام، من كثر العالم ما بعرف هلا اذا حلاقي يا اخي ولا لا. فرحوا على أليكس، فرحوا فرحوا عليهم.